هذا هو ال prompt الوحيد اللي خاصك تعطي ل ChatGPT باش ما يبقاش يعطيك اجوبه اليه ويبدا يعطيك اجوبه بحال الانسان. هذا ال prompt كيعطي ل ChatGPT تعليمات واضحة ومحددة شنو خاصو يدير، والاهم من هذا شنو خاصو يتجنب، وكيتضمن ايضا قائمة بالكلمات والعبارات اللي خاصو يتجنب وما عمرو يستخدمها. وفي الاخر ديال هذا ال prompt كاين واحد السطر اللي كيجبر ChatGPT باش انه يراجع الردود ديالو ويتاكد من انها خالية من ال hashes والعبارات الغريبة اللي كتعطي النص انطباع الي. شوف كيفاش كتكون الردود ديال ChatGPT عامرة بال hashes، يعني دوك الشرطات الطوال وال emojis، وساهل اي واحد يعرف بانه هذا النص تكتب بالذكاء الاصطناعي. ولكن une fois كتعطي ل ChatGPT هذا ال prompt، الفرق كيكون واضح بزاف، والاسلوب ديال الاجابة ديالو كيولي طبيعي وانساني. الا بغيتي تطور من الموضوع اكثر، غادي تمشي ل ChatGPT، اعدادات، personalization، customize ChatGPT، وغادي تحط ال prompt في هذه الخانه. بهذه الطريقة ديما ChatGPT غيكتب لك اسلوب انساني. الا بغيتي هذا ال prompt، كتب human في التعليقات وغادي نرسلو لك في الخاص. ولا بغيتي بلا ما تستنى، يمكن لك تلقاه في Telegram channel اللي الرابط ديالها كاين في ال bio.